وهلا خلصنا شعر مع روبير، شوف شعراتي شو حلوين، وخلصنا ميك اب كمان مع لينا ابراهيم، واهتم كمان باطلالتي زاك. ما بتكمل اطلالتي الحلوة الا لنكملها مع perfume قبل ما نطلع على السهرة. perfume نينا، بدي اقول لها الف مبروك على هذه ال perfume اللي كثير حلوة، try it. كمان بدي اوجه تحية ل my stylist ماري كورا ليا.